بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو هذا بعد ما درنا في لي زوتر فيديو اللي دازو على الموتور اسينكرون. درنا على فونكسيونمون ديالو ستاتور والروتور دابا وصلنا باش نهضروا على بيلون ديال البويسونس ديال الموتور اسينكرون. كيف قلنا موتور اسينكرون اي ان كونفرتيسور دينيرجي الكتريك على انرجي ميكانيك ou bien انرجي الكتريك على انرجي ميكانيك الا كان ريفيرسيبل على انرجي الكتريك اون مود جينيراتريس ولا اون مود موتور. ولكن هذا الموتور هذا باش يعطينا واحد الانرجي، باش نعطيوه واحد الانرجي الكتريك في لونطري ديالو، يعطينا واحد الانرجي الكتريك في لارب في السورتي هنا الا جيتو تشوفها لارب فين كدور. وهذه لاليمونطاسيون ديالنا. يعني هنا راه كيوقعوا لنا او نيفو ديال ستاتور الروتور كيوقعوا لنا لي بيرد. غادي نشوفوا نتعرفوا هاد لي بيرد هادو وكيفاش غادي نديرو نحسبوهم. غادي نشوفوا المميزات كل بيرد. تيكون عندنا قلنا تيكون عندنا ستاتور والروتور. هذا هو الروتور اكاج دو كيري، هذا هو الروتور ديالنا وهذا الستاتور. هما لي زونغولمون ديال الستاتور. اول حاجه تيكون عندنا السورس ديال لاليمونطاسيون تري فازي، هذيك هي لا بويسونس ابسوربي اللي كنعطيوها حنا من الريزو. نديرو الكوبلاج ديالها في البورنيير ديال الريزو سواء ايطوال سواء تريونغل، يعني تعطي واحد البويسونس الكتريك من الريزو. تسمى لا بويسونس ابسوربي بي ا، هي لينيرجي الكتريك اللي كنعطيوها. اول حاجه كيمشيو لنا لي بيرت او نيفو ديال ستاتور اللي خصكم تعرفوا. راه ستاتور حتى هو تيدير لنا لي بيرت، كيدير لنا بيرت جول ستاتوريك اي بيرت فير ستاتوريك. يعني نعرفوهم دابا وابخي نشوفو كيف نديرو نحسبو. عندنا واحد بويسونس ترانسميرز، هي هذيك هي بويسونس ترانسمير او نيفو ديال الروتور، كتسمى بويسونس ترانسفير ا ترافيرس دو لونتروفير. لونتروفير هي هذيك لا ديستونس اونتر لو روتور اي ستاتور. هذيك لا ديستونس كنديروا واحد ترانسفير ديال لينيرجي تما على شكل مانيتيك، كتسمى بويسونس ترانسميس او روتور. هذيك لا ترانسميس كيشدها عند الروتور كيدير لينا حتى هو واحد لي بيرت. يعني حسب الماده من نصنا كنمشيو بيرت جول. كاين بيرت جول روتوريك وكاين لي بيرت فير روتوريك. هادو ابخي بيرت فور كيمشيو للاغب. دابا الروتور دار لينا لي بيرت ستاتور، بقالنا لاغب. هاد اللاغب منين كدور حتى هي تيوقع عليها واحد لو فخوطمون، واحد الاحتكاكات، حتى اللي كيمشيو لي بيرت ميكانيك هنا. كتخرج لينا واحد بويسونس في الاخر لا شارج افران ابودر. هي هذيك لا شارج ديالنا كتخرج لنا واحد بويسونس اوتيل. هذيك هي البويسونس اللي كنستافدو منها حنا، كنعطيوها بويسونس ابسوربي بويسونس الكتريك، كيعطينا في الصوتي واحد بويسونس ميكانيك اللي كنستافدو حنا وكنديرو لا روتاسيون ديال لا شارج ولا شنو بغينا نديرو بها، كتسمى بويسونس اوتيل. هي لينيرجي ميكانيك. يعني حنا كيف قلنا عطينا انرجي الكتريك، سي ان كونفرتيسور دينيرجي الكتريك à énergie mécanique par un processus. هذا هو البروسيسوس باش كدوز باش دير ترانسفير لينيرجي ميكانيك. ولا العكس، الا كان موتور ريفرسيبل نعطيو حنا انرجي ميكانيك وهو يعطينا انرجي الكتريك بحال اليوليان لي موتور اللي كننتجو بهم الضوء لي توربين اكسيتيرا. هنا غادي نحاولوا نتعرفوا على التعبير ديال كل بويسونس. عندنا البويسونس ابسوربي بي ا، الرمز ديال بي ا اللي هي غاسين 3 يو فوا اي فوا الكوسينوس فيها. غاسين 3 لحقاش عندنا تري فازي، وعندنا مونوفازي ما نديروهاش. يو هذا هو الطونسيون كومبوزي اونتر فاز. طونسيون كومبوزي اللي اونتر فاز ما بين هاد الفاز هذا ماشي سامبل كومبوزي تنديرو فوا اي الكورون دو لين على حسب كوبلاج واش تريونغل ولا ايطوال. كان على حسب اي كوبلاج تريونغل ولا ايطوال فوا الكوسينوس في. هذا هو لو فاكتور دو بويسونس، الكوز ديال الديفازاج ما بين الكورون والطونسيون. هذيك هي لا بويسونس ابسوربي. هاد البويسونس ابسوربي غادي نشوفو الميثود باش غنميزوريوها. يعني عندنا واحد حنا بغينا درنا واحد الديماراج لصقنا الريزو 230 مع 400. ما حسبناش، حنا ما عارفينش كوز في مثلا باش نحسبوها، عارفين الكورون. ولكن الا كنا في اللابو، الا كنا في لاتولي، كيفاش غادي نديرو نحسبوا هاد البويسونس هادي؟ كاين دو ميثود اون جينيرال غادي نشوفوها. ميثود ديال دو وات متر. كنديرو لي دو وات متر، كنركبو هاد الوات متر هذا. كان واحد عندنا ديال الطونسيون، ها هو كيميزور لنا الطونسيون. وهذا اللي داخل كونتيني ديال الكورون، وهذا كنكور سيركويت ديالو. الوات متر ديما كيتركب واحد كيدخل هذا هاد الفاز انا هو فين داخل، ها هو من خارج الان كيمثل لينا الكورون لحقاش كنركبوه اون سيري.
وكاين عندنا هنايا اون باراليل ها هو ديال الطونسيون. باش كنميزيرو الطونسيون كنديرو طونسيون بوال الكورو تيحسبو هو. وكيبقى لنا واحد الفاز كنكون سيركويتيوه كيكون عندنا هنا كنشانتيو. كتسمى هادي لا ميثود ديال دو وات متر. نديرو جوج دو وات متر، وبالتالي كيكون بويسونس توتال كتكون هي بي ان بلس بي دو اللي كاينه في ال ان مع ال دو. بي ان بلس بي دو P absorbé égale L1 plus L2 يعني la puissance indiquée sur la wattmètre 1 plus la puissance indiquée sur la wattmètre 2. كاينه واحد الميثود هنا وما مروهاش هنا غادي نهضر لكم عليها، هي الميثود ديال دو واتمتر، ولكن هذاك الا كان سيستيم ديزيكيليبري. ميثود ديال ان سول واتمتر عفوا دو واتمتر تتسمى بويسون تدير بي توتال ايكال غاسين 3 بالنسبه للبويسونس رياكتيف بالنسبه للبويسون بالنسبه لا هي هادي عفوا الميثود ديال دو واتمتر، ولكن البويسونس رياكتيف ما عرفتش عليها كيفاش غادي تحسبها. ما غديرش بويسونس رياكتيف 1 زائد بويسونس رياكتيف 2، كدير بويسونس رياكتيف كتساوي غاسين 3 فوا بي ام موان بي 2. هنا هاد الميثود دو واتمتر صالحه لافونتاج ديالها انها كتخدم في التريفازي ايكيليبري وفي ديزيكيليبري، ولكن ديزافونتاج ديال لانكونفينيو ديالها انه دو واتمتر راه ماشي ساهله باش يكون عندك دو واتمتر في لاطوليه. مثلا كان عندك واتمتر واحد ما يمكنش. الوغ الا كان السيستيم تريفازي ايكيليبري كدير غير واتمتر واحد ودير 3 بي ان. يعني الا كان ايكيليبري يعني البويسونس الكورو اللي دوموندي في هاد اللين هو نفسه في هاد اللين هو نفسه في هاد اللين، بالتالي البويسونس اللي كتكون في هاد اللين هادي هي نفسها في هاد اللين نفسها في هاد اللين. الوغ غادي نشوفو غير البويسونس اللي كاينه في لين واحد ونضربوها في 3. هادي الا كان سيستيم ايكيليبري. اما الا ما كانش ايكيليبري سيستيم ديزيكيليبري راه مفروض عليك تستعمل لا ميثود دو دو وات ميتر. هاد الميثود هادي اللي هي بلو جينيراليزي لحقاش كتستعمل سواء ايكيليبري سواء ديزيكيليبري. هنا غادي نشوفو لو بيرت فير او نيفو ديال ستاتور. هنا كاين سون دو تيب، كاين لي بيرت فير او ستاتور لي بيرت فير وكاين لي بيرت جول. هاد لي بيرت فير dépendent elles dépendent de la tension au bord d'enroulement, de la fréquence et du raison. On considère qu'ils sont constants. قال لك اسيدي هاد لي بيرت فير ستاتور كيعتبروهم كونستون. احنا ابخي غنقولوا علاش كونستون، ديروها في بالكم بلي راه كونستون. لي بيرت بار افي جول انوفو ديال ستاتور. دابا غنشوف لي بيرت اللي كيمشيو بار افي جول يعني بمفعول جول اللي واحد لحقاش الستاتور راه عنده واحد الريزيستانس. هذوك لي بوبين كتكون عندهم واحد الريزيستانس اللي هي 3 ار اي كاري. هاد ار اي او كاري لحقاش مفعول جول واحد الريزيستانس ار ديال لونغولمون. باش تميزيو هذيك الريزيستانس كتجيب غير ملتيميتر وكديرو اونتر دو فاز كيعطيك هو اوتوماتيكمون الريزيستانس ديال شاك غولمون. هاد 3 لحقاش تري فازي عندك 3 لي زونغولمون، وهاد اي او كاري هو الكورون سيركولي باغ شاك اونغولمون. يعني كنمشي لواحد بويسونس كدي عليك باش تدخل بويسونس الكتريك هنا وتخرج هنا بويسونس ترانسميس، راه كدي عليك بار مفعول جول واحد 3 ار اي كاري افيك ار لا ريزيستونس دانغولمون اي كورون اون لين. كوبلاج تريونغل هنا غنشوفو شنو بغا نقولو ار اي او كاري. علاش في التريونغل كيكون ار اي او كاري؟ لحقاش التريونغل قلنا تيكون عندك جي لو كورون جي. هنايا هاد لو كورون جي كيساوي اي سور racine 3 كيساوي اي سور راسين 3. الا جينا هنا في الاول في بويسونس اللي كتكون عندك كونسومي هنا في هاد الريزيستونس هادي تكون هي 3 ار جي او كاري. بويسونس ديسيبي هنا بار افي جوج بوبين وحده هي ار جي او كاري. هاد ار جي او كاري في اف وحده، ولكن الا بغينا في التوتال كنضربو في 3 يعني 3 ار نعوضوها جي هي اي سور راسين 3 اي او كاري سور راسين 3 او كاري هي 3. بالتالي غنمشي لك 3 مع 3 غادي تبقى لك ار اي او كاري. هذه هي منين جات لينا هاد ار اي او كاري ها هي.
بينما هنا علاش في كوبلاج ايطوال بقات لينا 3 ار اي او كاري، لحقاش اي اللي جاي هنا، اي اللي جاي هنا في الاون لين هو نفسه اللي داخل هنا ترافيرسي ان نورمالمون، هو نفسه، بالتالي ما كنعوضوش اي بالجي. كو افيك ار لا ريزيستونس دان نورمالمون couplage triangle O étoile per joule statorique égale 3 sur 2 R et au carré avec R la résistance mesurant entre deux phases du stator. هنا قال لك اسيدي، قال لك كاينه فورميل وحده يمكن لك تبقى تكتبها ديما، هي 3 sur 2 3 sur 2 R عفوا R et au carré. قال لك بلا ما تبقى دير هاد ار اي او كاري ولا 3 ار اي او كاري، قال لك عندك كوبلاج سواء ايطوال سواء تريونغل، غدير 3 سور 2 ار اي كاري. هذا هو الكورون اللي عندك باش بلا ما تبقى تقلب على كورون جي ولا شي حاجه تلف. ولكن هاد ار رد بالك ماشي هي نفس الريزيستونس ديال انغولمون، هي لا ريزيستونس ميزوري اونتر دو انغولمون. دابا مثلا هاد الريزيستونس ميزوري اونتر دو هاد الغولمون هادي وهاد لونغولمون هادي. La résistance mesurée entre deux phases du stator. تجي لهنايا عندك دو فاز، عندك هنايا ار صغيرة و ار، هنايا لا ريزيستونس كبيرة هي ار بيناتهم، غادي تكون اون باراليل هي ار او كاري سير دو ار، تجي لك هي ار سير دو، تكون هي ار سير دو بالنسبة للكوبلاج تريونغل، بالنسبة للكوبلاج ايطوالي. 3 R et au carré, la résistance entre deux phases. La puissance transmise au rotor, هنا بلاتي نعاودو نشرحو هاديك علاش puissance perte fer، علاش perte fer statorique sont constant، قلنا لي perte fer statorique sont constant. علاش؟ لان هذيك ديال ستاتور تمثلوها بحال هكا، تكون ريزيستونس، تكون عندنا بوبينين، هادو هي لو شيما سامبليفي ديالو، تكون عندنا واحد الطونسيون هنا، واحد الطونسيون هنا، هادي اي لامبيدونس ديالها تكون هي جي ال اوميغا، وهادي خلاص ار. هنا هما ديجا هضروا عليها هما هنا، قالك اسيدي، قالك لي بيرت فير ستاتوريك il dépend de la tension au bord d'un enroulement et de fréquence du réseau. On considère qu'elles sont constantes. علاش كونستون؟ لحقاش هاد اي هذا، هاد الكورو هذا الطونسيون اللي كاين هنا او نيفو ديال الريزيستونس كونستونت، يعني ملي كتاليمونتي نتا، ملي كتاليمونتي الموتور سو اون طونسيون 220 فولت مثلا ولا 230 اون تريونغل، ما كنموديفيلوش ابخي طونسيون، كتخلي الطونسيون كونستون، ما كتبقاش تطلع 230 400 راه غتحرق الموتور، كتاليمونتي صافي تخلي الموتور كون. تقدر تموديفي الكورو ولكن الطونسيون ما غاديش تموديفي، يعني الطونسيون كونستون. وهنايا عندك فريكونس عاوتاني كتاليمونتي باغ اكزومبل نتا 50 هرتز، ما كتموديفيش الفريكونس ابخي، كتخلي داك الفريكونس كونستون. هادي ال عندك البوبين كونستون ديال البوبين، كتبقى لك هاد اوميغا تساوي 2 بي اف، 2 بي اف. هاد اف عندك فريكونس كونستون، وهنا عندك يو كونستون، لحقاش هاد البويسونس اللي بيردو هنا هي يو كاري سير ار، وهنا هي جي الاوميغا اي. عندك الكورون هنا لاليمونطاسيون تا هو كونستون، الوغ ما كيتموديفاش هذاك لي بيرت فير، غير كتحسب، وديما هما كيتحسبوا افيد باش كيسامبليفيو علينا. هنا غادي ندوزو هنا لي بيرت لي بويسونس ترانسميس او روتور. بي ترانسميس هي بويسونس الكترومagnétique، كتسمى هي لا بويسونس الكترومagnétique، هي بي ابسوربي بيان سور موان لي بيرت فير اللي وقعنا في الستاتور. Cette puissance est transmise au rotor magnétiquement sous la forme d'un couple électromagnétique qui tourne à la vitesse de synchronisme. خلاص هاد البويسونس هادي كترانسمي لنا واحد الكوبل، واحد العزم ديال قوة الدوران باش كيدور هذا الروتور هذا، واحد العزم باللغة العربية كي تورن على فيتاس دو سانكرونيزم ديال اوميغا اس. غادي نضربو شوية. هنا بي ترانسميس ايكال
le couple électromagnétique fois la vitesse de synchronisme, la vitesse angulaire. ولا دير لا فيتاس عادية ان اس لا فيتاس synchronisme. هنا لي بويسونس توتال او روتور. لو روتور reçoit le couple électromagnétique de la tourne de vitesse angulaire اوميغا اس. هنا الموتور اوميغا عفوا انفيريور اوميغا اس لحقاش الاوميغا اس ديال الشون تورنو، بينما الروتور كيدور بواحد فيتاس اوميغا. هاد الروتور هذا تا هو تيوقع لنا فيه لي بيرت على بويسونس، وكي كي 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 كيستلمنا واحد العزم كيعطيه له الستاتور، واحد العزم ديال الدوران، باش واحد القوه باش غادي يدور، واحد الكوبل كيتسمى. سا بويسونس توتال بيرت هي ديك العزم اللي عطات له فوا لا غوطه. هاد البويسونس اللي غتوصل للروتور البويسونس ديالو هو العزم اللي عطاه الستاتور فوا لا فيتاس باش غادي يدور هو. خلاص هاديك علاقات نزربو شويه. هذه بويسونس ترانسميس، عندنا بي ار ايكال العزم فوا اوميغا. بي ار هي بوي ترانسميس في اوميغا اس، ديجا حسبناها هي. بي ار هي البويسونس توتال ديال الروتور، بي ار بي روتوريك. هنا غير غادي نبرهنو على بلي غادي نحاولو نبرهنو بلي بي ار يساوي بي ترانسميس فوا ان سور موان جي فوا ان موان جي. هنا لي بيرت او نيفو ديال الروتور، لي بيرت اللي كيوقعوا لنا او نيفو ديال الروتور، كاين لي بيرت فير روتوريك ولي بيرت جور روتوريك. عاوتاني نفس الشيء بالنسبه للستاتور. بيرت فير او روتور اون نيجليجي لي بيرت فير او روتور، تنيجليجيون تقريبا ديما كيعطيونا 0 واط. باسكو علاش كنيجليجيهم؟ لانهم ديبوند دو لا فريكونس روتوريك، دو لا فريكونس دو كورون روتوريك. الفريكونس ديال الكورون روتوريك تقريبا تيكون صغير. علاش؟ لان الفريكونس روتوريك كيساوي هو جي فوا لا فريكونس ستاتوريك. هاد الجي هادي ديما تتكون صغيره كاع، شي مرات تكون تساوي زيرو. الوغ فريكونس روتوريك كتساوي واحد 0.00 فوا سيكوند فوا 50 اللي هي فريكونس ستاتوريك. ديما كتجي تقريبا زيرو، صغيره بزاف كنيجليجيوها. هنا قالك بيرت بار افي جول او روتور. لي بيرت جول روتوريك كتحسبهم، كتكون حسبتيها بي ترانسميس وكدير هي بي ترانسميس موال بي روتوريك، هي بي ترانسميس موال عاوتاني، وهي بي ترانسميس موال لي بيرت فيرو اللي وقعوا لك في الروتور. كاين بزاف صراحه هاد العلاقات باش تحسبوا. المهم العلاقه الاخرى كتخرج فيها هي بي بيرت جول روتوريك. هاد العلاقه هادي تقريبا ديما صحيحه، تقريبا كتساوي، ماشي كتساوي، تقريبا كنعتبروها كتساوي. هي جي هي الجليسمون بي ترانسميس او روتور. هادي هي لي بيرت جول اللي كيوقعوا لنا في الروتور. اللي قال لك لا ديفيرونس بي ار موان بي ار représente la puissance utile et perte mécanique. Le moteur développe un couple utile au moment T en tenant la vitesse oméga sur de la rotor. انا قال لك الموتور في السورتي ديالو في لاغبر كيديفلوبي لنا واحد العزم اللي هو تي، واحد العزم ديال الدوران ديال لاغبر ديال الموتور، اللي هو تساوي بويسونس ايتيل كتساوي هاد العزم فوا لا فيتاس ديال الروتاسيون ديال الروتور. خلاص لا فري بويسونس اون وات والكوبل utile de moment newton par mètre, newton fois mètre. La différence PR P rotorique moins P utile représente les pertes fer, les pertes à fois les pertes rotoriques, les pertes mécaniques. حقاش puissance ديال الروتور موان puissance اللي جات للروتور موان لا puissance utile غيكون واحد بيرت ميكانيك هنا مشات للارض، وتا هادي كنعتبروها كونستون. انا نقول لكم علاش. Elles sont dues aux différents frottements et sont fonction de la vitesse angulaire de rotation variant pour considérer que perte mécanique constant. علاش constant؟ لحقاش كيتعلقوا بالفارياسيون ديال الفيتيس، وهاد لا فارياسيون ديال الفيتيس كتكون ليجيرمون كونستون، تقريبا فروتمون متعلقين بالفروتمون. ils sont fonction de la vitesse، تكون تقريبا الفارياسيون ديالها كونستون، تكون 1500 تور بار مينوت تقريبا تكون كونستون. وبالتالي حتى ديك لي فروتمون اللي تيوقعوا لنا تنميزيوهم غالبا افي تيبقاو نفسهم. قال لك غومارك
puissance utile كتكون inférieure à puissance électromagnétique هذيك اللي عندنا entre اللي عندنا في لونتروفير ما بين ستاتور والروتور تكون صغار منها يعني تيكون عندنا واحد الكوبل ديال ديفلوبي في السورتي ديال الروتور انفيريور هذيك الكوبل اللي عطاها ستاتور للروتور يعني عندنا واحد لي بيرت هنا le moment du couple utile est inférieur au moment du couple électron. On définit par les pertes collectives aux pertes constantes telles que هذوك لي بيرت كوليكتيف هما لي بيرت كونستون شكون قلنا قبيله هما لي بيرت فير ستاتوريك بلس لي بيرت جول عفوا لي بيرت فير ستاتوريك بلس لي بيرت ميكانيك هذوك تسموا لي بيرت كوليكتيف لي بيرت فير ستاتوريك بلس لي بيرت ميكانيك هذا هو البيلون دو بويسونس فينال يكون عندنا بويسونس ابسوربي اللي يعطينا الكتريك كيمشيونا واحد لي بيرت فير اللي تعتبرهم كونستون تيمشيونا واحد لي بيرت جول سوا الفورميل ديالهم اون تريونغل اون ايطوال اون ايطوال تيكون 3 ار اي او كاري ولكن اون تريونغل تيكون ار اي او كاري بيرت جول ستاتوريك اون جينيرال سوا ايطوال ولا سوا تريونغل لا ايطوال يكون 3 سور 2 ار اي او كاري افيك هاد ار كبيره قلنا هي لا ريزيستونس ميزيرون اونتر دو فاز لي بير ترانسميس هنا غنمشي بار لونتروفير اللي كاين ما بين ستاتور والروتور دير ترانسميس ديال واحد بويسونس هذيك بويسونس هي لا بويسونس كتسمى الكترومagnétique هي العزم ديال الالكترومagnétique فوا لا فيتاز اللي كيدور بها ستاتور الشونتورنو ديال ستاتور اوميغا اس هو هي نفس لا بويسونس ابسوربي مول لي بيرت اللي مشاونا او نيفو ديال ستاتور بي ترانسميس هي العزم كما قلنا قبيله هو الكوبل الكترومagnétique ديفلوبي او نيفو ديال ستاتور فوا لا فيتاز دو سينكرونيزم la vitesse de synchronisme bien sûr angulaire perte fer rotorique égale 0 déjà برنا عليها قلنا حقاش la fréquence du courant rotorique égale 0 perte joule rotorique égale le glissement voilà puissance transmise au niveau ديال الستاتور او الروتور هنا كدوزنا هادو كيتسموا لي بويسونس روتوريك هي كوبل اللي داز لينا هنا فوا لا فيتاز ديال الروتور اللي كيدور بها الروتور بيرت روتوريك يساوي بي ترانسميس فوا ان موان جي كيمشي لنا هنا لي بيرت ميكانيك هاد لي بيرت ميكانيك سون كونستون هما لي بيرت فير ستاتوريك كنخرج لينا في الاخر بويسونس اوتيل ديالنا هي بويسونس ميكانيك هو الكوبل باش كيدور ديفلوبي بار لو روتور فوا لا فيتاز و روتاسيون ديال لا لو روندومون دي موتور اسينكرون كيكون خلاص هو لا بويسونس اوتيل سور لا بويسونس ابسوربي شنو خرج لينا على شنو عطينا puissance avec la formule d'IALA et puis égale PA moins les pertes moins la somme des pertes. On néglige les pertes ferrotoriques, pertes joule, statoriques et pertes mécaniques alors la valeur maximale de rendement il est négligeable de les pertes ferrotoriques ou pertes joule statoriques ou pertes mécaniques نعتبرهم négligeable أو اللي لنا الغوندومون في الماكسيمال ديالو بهاد العلاقة هادي غادي يولي لنا في الاخر هو ان موان جي فوا بويسونس ابسوربي سور لا بويسونس ابسوربي يعني غنختاز لو بويسونس ابسوربي يبقى لنا هو ان موان جي يجي لنا تقريبا كبير بزاف تقريبا 0.90 حتى ل 95 لحقاش علاش لي بيرت هنا عندنا تقريبا ولكن اون رياليتي هاد لي بيرت هذا ما تيكونوش نيجليجابل حتى ناخذوا لا فالور ديالهم يعني ميمكنش يكون عندك لي بيرت جور ستاتوريك نيجليجابل ولي بيرت ميكانيك نيجليجابل لي بيرت فيروطوريك نيجليجابل خلاص اما هادو ميمكنش يكونوا نيجليجابل ضروري تكون عندهم واحد لا فالور خاصهم غوماك لو غليزمون دوا اتر في بور فوار ان روندومون امبورطون شتي قال لك هنايا باش هنايا شنو بغاو يبانو لنا بلي الغوندومون عنده علاقه بالغليسمون مثلا عندك ان موان جي كل ما كان الغليسمون صغير كل ما غادي يكون عندك تقريبا الروندومون ايكال ان لان ان موان شي حاجه صغيره تقريبا ايكال ان الوغ وصلنا حد هنا نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو هذا وابخي غادي نزيدوا الفيديو الثاني باش نزيدوا نشرحوا مزيان هذا الكور هذا ما تنساوش تابوناو معنا باش يوصلوا لكم لي زوطخ فيديو الجداد اللي غندير